فين الكبيده ديالي؟ لاباس. بخير. الحمد لله. اش كديري؟ واه جالسه. les affaires. ايوا les affaires، وشنو راه الخدمة عندنا في التليفون. دابا انا تنلقى مشكل، دابا انا تنبغي signature، تنبقى نقلب عليك، نبقى تمشي معايا كدا، هادي خاصك تسني. تقلب عليا انا مضره. ايوا شنو دابا انت غنمحلك معايا وما بغيتيش فهمتي؟ ما فهمتش انا واش بغيتي تهديك الله عليا تهنيني من هاد القضيه، نبقى ديما نعيط عليك، ديما ضروري تكوني معايا. ايوا تعيط عليا، مالي غنوحل؟ راه الطوموبيل لتحت ندير لها الطف انا عندك، شنو هو المشكل؟ المشكل هادي دابا، المشكل دابا واش انا ما تثيقيش فيا؟ كيفاش ما غنثقش فيك؟ ها هو تاني غنرجع تاني الموال. اشنو بغيتي؟ اجيني من الاخر، اشنو بغيتي؟ ديرو كان خلينا نقضي غرض نبقى نبرزطك معايا. شوف لو كان كاع ما تحلم بها، الحمد لله باقا بصحيحتي. واش انا كاع تعدمت مهرسه من رجليا ولا شنو؟ عرفتي بلي تبان لي ما كتثيقيش فيا انا، وانا كنضرب شي امانه معاك، راك شتي انا والله يهديك، هذاك راه عرق كتافي وضربت عليه تماره وضربت عليه الكرفي حتى درتو، في الاخر نجي انا ندير لك وكالة. وانا راجلك زعما. واخا راجلي ما نديرش لك وكاله، رزقي هذاك حتى نموت وتبرع عليا مع راسك. عرفتي انا انت كيفاش دايرة، انا ما فهمتش، انا والله ما فهمت. دابا شنو واخا كاش بغيتي؟ يقول لك الله اعلم. دابا الناس كيبقاو يشوفوا فيا، انا ضروري تجي مرتي انايا كدا هادي والطوموبيل. أي. هما وشان، انا راه هما وشان، انا مقابل كاع les projets ديالك، انا راه كاع مقابلهم. واخا مقابلهم راه مهم، انا راه صبعي تم، الا ما كنتش انا راه ما كاين والو. واش انا ما كنتش تنساش انا ما هادشي. غاديش يجي لك شي واحد. علاش؟ راه كلشي ما كيتسناني. دابا ما بقاوش الناس اللي كيخدموا. ماشي بقاوش الناس كيخدموا، كنخدم معاهم contrôle، راه الناس غبلت عليهم نهار يديروا لنا الرود. صافي يا صلاح، صافي الله يهديك. اقول لي دابا شنو بغيتي؟ باغي شي signature من عندي؟ اه. مرحبا، انا غنوض نوجد راسي ونمشي. يلا نوضي. يلا بسم الله. ديما بحال هكا حنا ديما مزيانين، شي حاجة signature نجي نعيط عليها تجي عندي، انا راه مركت، انا مركت. احلام. شويه. ما فين وصلت الطاجين؟ وشوية ونحط. شوفي. انا غادا نمشي مع صلاح للشركه، غنمشي غنسيني ليه شي وريقات وغنرجع. هو المهم. صافي. راك هذيك المريض عارفة. انا غير شويه، غير نشرب ديري الطاجين شويه. ديري شوية les salades وديري شوية العصير، راك عارفه. انا عارفه. حتى الطويبله مزيوقه. صافي. وهكا. صافي. والمهم أنا واحد القضية راه بانتي لي كل مرة دو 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 دو, دو في التليفون، ودي منك يتفلى عليك شي واحد ولا يضحك لا. عليك شي لا، ما واحد. تخافيش، ما ها؟ تخافيش، لا، ما راك تخافيش. عارفه. أختي شوفي بلاش. راجلي انايا راه عيا معايا باش ندير ليه الوكاله، والله لا درتها ليه. ردي لا، بالك. بصح، بصح. الرجال ما فيهمش الثقه. بصح. ودي منك. لا صافي، كوني هاني اختي باهيه، لا تخافيش عليا. يلا المهم خليت لك الراحة. يلا ما تعطليش باش يبقى الطاجين نحطوه سخون. لا ما نتعطلش. يلا سيري، مسكينه كتخاف عليا. مادام وجيت توسيع ورجع، عرفت احلام. واحلام. نعم. جلسي جلسي جلسي. مالك السي صلاح؟ واش ودنك تزفتو؟ لا، سد عليا راه الطاجين وال سد عليك خدمة لا الطاجين machine. وتخنقي. ما وقدر راسك واحد شوية معانا، الله يرحمك الوالدين، كاين شي حاجة ما تكالتم. ها هو الطاجين، كنتسنى تجي انت وبهيجه ونحطو. الحوايج ديالي صبرتيهم؟ راه la machine قربت نطفي عليها ونطلعو نشربو. شوف صالحيها مزيان، كتخلي الحوايج مكمشين بعض الخطرات، صالحيه الحوايج مزيان. كنصلحهم ديما مزيان. شكون شرا ديك السلسلة اللي فاني؟ شريتها بوحدي. شدي الدب فلوس داخله ولا لا؟ مرحبا اللي صافي. جي. هادشي اللي بغيتي. صافي، هادشي اللي بغيتي أنا. وفين يا اختي بهيجه؟ ما جاتش معاك؟ هاي جاية في الطريق. صافي، هيا تجي ونحط على الغدا. يلا نوضي، خدامه كي دايرة. بارك بقيت تنهدي عليا بحال ما هكا. ودابا اجي نقول لك واحد القضية، دابا شنو؟ حنا نبقاو بحال هكا ايوا. احلام، انت راك الشيني، انا الموطور انا كنديباني باش كندير فيه l'essence، انت هذاك تقول لي نبقاو بحال ما هكا، دابا اش انا غادي هادشي انا ندير؟ عارفاه وانا عارفاه. دابا السيدة في خبر كل مرة ولات تقول لي حدي راسك، راه كطيحي مع شي واحد يتفلى عليك، الرجال راه ما فيهم ثقه، شوفي انا راجلي شندير معاه، راجلي عاوتاني مرة مرة ولا يخشي ليا الهضرة، وفهمني يا ايوب. احلام، انا كعارفاني كنبغيك وباغيك، غير بغينا تجي معايا انت شوية ونجي معنا شوية ونتعاونوا ونتوكلوا على الله، اما الا بغيتي نجي لداركم انا راه من غدا نبيع الموطور ونجي لداركم. شي انت راه ما كندير منك لا حق لا باطل. ولا تنبقى لك زيد يلاه. فين غتديني بعدا اليوم؟ دابا انا فين لا غتديني؟ عندي واحد 100 درهم حسرها عليك اليوم. تيفوتش 100 درهم لاصق في الحمراء، شي مرة تجبد على 200 درهم مالك؟ اش كعرفاني كنديباني، راني مكمل. هي كديباني. انا مكمل. دابا فين غنمشي؟ ودابا نديك فين ما بغيتي. هادشي غدير، غنمشيو نهزو الموطور، غنديرو فيه واحد 400 ديال l'essence. 400؟ ونشدو طريق المحمدية ونعيشو اللحظه. بغيت ناكل الحوت. الحوت؟ اه. ناخذوا 1000 ريال ديال الحوت، اش بقى لنا؟ 30 يا درهم. راسي، أنا قلت ناكلو خذ بها ليا. ببوش في الله. انا بعدا داك الموتور كيدير لي الحياة السعيده. سيري. كذب الزين عليك. ديالي، سيري. شاديه عبد الحليم. صلاح. ديري بخير. لاباس، مالك هكا تخمم؟ غارقين لك البابر. شوفي بعيشه، تصنتي مزيان. شنو؟ الشركة غادي وكتكبر والناس كتزيد. الحمد لله. وراه بالفضل ديالي، بالفضل ديالي انا، بالفضل ديالي. عارفينك كتخدم. عرفتي، عارف هادشي. المهم سمعي. شنو المشكل؟ خاصنا خمسة ترونسبورات. خمسه؟ خمسة ديال الترونسبورات اللي خاصين دابا ضروري، حيت الخدامة كثروا وخاصنا نخدموا معاهم وخاصنا نوقفوا معاهم وخاصنا علاش يمشيو. الا ما مشينا حتى ما درناش هادشي، راه الخدامة ولاو كيتعطلوا، كيجيو حتى 9 10، وال production خدامه مع 6 الصباح. واش انا واقف، كلشي حاضر، ال responsables كاملين حاضرين، توقفي لهم الخدامة في الشارع ولا صلاح. ماشي واقفه. واش شفتي هاد الفلوس يلا كيدخلوا شعلات فيك العافية ثاني؟ خليهم غير يسخنوا شي شويه، عاد نسخنوا بهم شي شويه. ويلي. l'investissement، انت عارف هادشي. وقول بعدا غير جوج ولا ثلاثه، خمسة كاملين. خمسة باش نتهناو. راه واحد تيمشي لعين الحروده، واحد غادي يمشي للسباته، واحد غادي يمشي لتيطمان الليل، وفاهميني. ايوا هذاك الواحد اللي غادي يمشي غيكون داير trajet وحده والاخر يدير trajet اخرى. وعلاش ما نخليوش حنا جوج عندنا secours باش لازم الاخر خسر يلقى الاخر خدام؟ حنا غنشريوهم جداد وغيخسروا دغيا. جداد غنشريو طانين باش نبقاو هانيين، غيبقاو عندنا à vie، صافي هادشي اللي كاين. ايوا المهم انا غنكون معاك، ياك بغيتيهم اسيدي غنشريوهم، صافي. كاين شي حاجة اخرى؟ تكوني معايا، علاش تكوني معايا؟ واش ديري معايا داك الحل تبقاي هانيه؟ واش تمشي تيأس فيا؟ لا، كلشي غنجيبو لك les factures، انا غير ما تخافي. شوف صلاح، انا كيعجبني نوقف على شغلي برجليا، مالها اشنو فيه؟ ولا نديرو غدا ولا غدا انت مريضه ندوك. صافي باغي تقتلني؟ لا. لا واقيلا متي. لا، كاين المرض. وصافي تنموت وقع لي اللي وقع، وديك الساعة سيدي في الراس. نجيك، انا ما كنتش بحال هكا. زعما لا. قلبك لا. عليا. لا لا، وانا عارف هادشي، à part هادشي راك عارف انا كيفاش نحس من جهتك. واش كتبغيني؟ هو ماشي تنبغيك، تنموت على كلام، هو صافي. مالك يا العفريت؟ هو المهم الا درتي لنا لو كان خليتينا نخدمو. شوف لو كان نجيك من الاخر الحبيب ديالي، لو كان عمرها ما غادي تكون لك. المهم انا معاك، ياك اي حاجة انا وياك، وكل شيء طالقه لك في يدك. وشنو بغيتي؟ بغيتي اكثر من هكا؟ ياك اسيدي شي عندك الطوموبيل اخر موديل، بغيتي تمشي تصرف في شي بلاصة كتمشي، بغيتي تخرج، بغيتي تشري الحوايج، اي حاجة بغيتيها ما كنخسرش لك. كاين هاد الهضرة ولا لا؟ وكاينه سعادة طيبتيني، صافي صافي، لو شي حاجة ما تكاين. كاين الغدا، انا غنعيط. صافي. انا سريعات على سريعات على وقد لي داكشي في أحلام. الطابله الهي، سيري قد لي في الطابله الهي، سيري قد لي في الطابله الهي. السلام عليكم. اي عيني عيني، واش انا كنهضر معايا في شي ويدوي معايا في شي؟ وانا بغيت لك الموت، بغيتك ما تنوضيش شي نهار تصبحي ميته، صافي قارتيني. ما تدولهاش اخباري. احلام واحلام. نعم. ما قلت لك ودنيك ما عرفت ما نمشي. جلسي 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 جلسي، كي دايرة؟ بخير ولا؟ ça va سي صلاح، الحمد لله الحمد لله نشكر. شكون اللي كتكوني معاك مع المرة؟ ها؟ شكون هو؟ شكون هو هذا؟ شكون؟ كنشوفك ديما مع هذاك واحد خونا وجهو بحال الجزر، دابا انت ديالك داك الشيء، انت دابا الزين كامل ديالو داك الشيء، زعما يترافق معاه وهز على الموطور الشينويه بحال هكاك، شوهتكم شوهه، انت سيكانك عريانين ودايره الشوهه، ما هاد الحالة كاملة. انت بغيتي تختاري شي واحد بعدا مقود، انت لا طحتي نوضك، داك بغيتي تصوري منه. هذاك راه كنبغيو بعضياتنا وناويين. تبارك الله، الحب داك هو الحب، الحب والفقر والشجاعة. انت خدامه كضربي في تماك كتصوري، وخاصك واحد يكون مقود، خاصك شي واحد بحال هذاك. انا نصحتك وانا هضرتيها، خليها دوز ولا شوفي كديري ليها. المهم انا قلت لك شنو كاين، انت ما ديالكش داك خونا، صافي. انا ما قديش نقول لك شحال هذا باش نهضر معاك في هذا الموضوع، ولكن جا الوقت اللي غادي نهضر معاك فيه. غتعبريني خوك، غتعبريني عمك، غتعبريني شي واحد ما عرفت كي الوزراء. المهم اللي كاين انا هضرتي بعدا، انا هضرت. والله. ولا حشومه كاع، حشومه كاع يكون على الموطور والطنطينه والشمس. عادل كل كتصرفي عليه وانا كتعطي الفلوس لا. كتخلص. لا لا والله ما كنصرف عليه، بالعكس هو اللي كيصرف مسكين. واش كيصرف مسكين؟ فين تيديه؟ وعلى قد حالو سي صالح، حتى هو راه ما عندوش، راه خدام مسكين غير mécanicien. mécanicien، حاول وجه la graisse. نوضي نوضي، حطي شي حاجة ناكلو. نوض دير الزينو، الزينو طايح مع الدرع، عاد شوفتك. باللي راني نسوفري وغايدتني عمري ونبكي على الايام باللي ديال. سمعني نقول لك واحد الحاجه، شفتك بحال سهيتي تي واقع على هاد الدار هادي. علاش؟ سهيتي، مابقاش كتردي البال. علاش؟ اشنو؟ ولا هذيك الخدامة مالها؟ عندها الصراحة عطيتي الحلاوة لسان وكديري لها بحال هكا. شنو؟ انا ما زيرتيش والله، انا ما فرقعت لينا شي حاجه، ما كايناش هنا. انت شنو دارت؟ وترى تلقى واحد الواحد وجهه والله ما عطيتها الفرنك. اه يا حق ربي. الله العظيم. خلعتيني وطيحتي مني النص. كتلقاها مع واحد ولا لقيتيها مع واحد؟ واش لقيتها مع واحد؟ راه محسوبة علينا حنا، راه خدام عندنا، ولا جابنا شي كاش غنوليو. كيفاش؟ واش هي باقا صغيرة؟ كيفاش باقا صغيرة؟ راه مسطعه. تحمل المسؤولية ديال راسها، انا مالي؟ أه. واش انا نجيبها وحده عندها 4 سنين؟ ها والشوها. كيفاش الشوها؟ الشوها خدامه. الشوها الا دارتها غديرها لراسها، ملي تحملها غتمشي في حالاتها. وزيادة السيدة الله يعمرها دار، كتخدم كل نيتها، كنلقى الدار هكا كتشعل، الغدا في وقته، العشاء في وقته، الحويجات مصبنين، الدار كتشعل. وزيادة انا مامنه لهذيك البنت. اي نتوما العيالات ديما بحال هكا كتقراو الاشياء، تخرج تعرف هانيه الدور. شوف. توقع لها شي حاجة فين تولي؟ ولا توقعت لها شي حاجة، الا وقعت لها شي حاجة كريسه وما لالا خارجه مع هذاك ما يشرى. كنت جالسة. اه زيد، عندنا الخدامة فين كانت هاد السيده؟ وكيفاش فين كان؟ اه. خارجه تكريسه، انا براسي الا كنت خارجه نقدر نتكريسه. ايوا هضري معاها، هضري معاها، قول نقسم من دور. هاد الدري شتك عا كتحوم على الدريه، ياك ما كيفاش أو ياك ما؟ وانت انا خايف على السمعة ديالنا. دخل سوق راسك. لا حول ولا دخل سوق قوة راسك. إلا اسيدي، وبعد ليا من خدامتي. انا نقول لك هضرت على الخدمه، هضر على الشركه، هضر على الترونسبورات اللي قلتي، هضر على اي حاجه، خدامتي بعد منها. ما واخا. تهضر معاها ما تكلم معاها. بعد منا. بعد منها. ما دويتش معاها، دوي معاها انت. انا جيت دويت معاك انت، ما دويتش معاها، انا ما عندي ما ندير بها انا. انت غا بعد منها، دخل على سوق راسك مني ليها. خدامتي هذيك وانا كنعرفها، كون ما عرفتهاش بنت الناس كاع ما نخليها سنين ومنين وهي معايا. اه احسن مني دابا وليت كتفضل عليا. واش انت كتقارن راسك عباد الله بالخدامه؟ واش انت ايوا حماقيتي؟ جيت عاود قلت لي فوتي عليك، مانيش قلت انا. وفوت عليك. واش تيقول لك تقص من الدوران وما تبقاش تسريه وما تبقاش تعرف الفلوس كاملين ولا قاسمين الجودة على الايام بشوية بشوية واخا تكون ياك الفلوس. اخويا. اه باش عرفت ناخذوا لها نقسموا لها. خلي عندك، ماشي قلنا لك ديري كتمشي تعطي الاخر، كتمشي تعطي الاخر تصرف عليا انا ما لا. شغلكش يا سيدي، ما شغلكش. ما شغلي صافي، ما وين هاد شغلي. السيد ما عرفتو باغي ويتدخل في سوق العيالات. اش بينك وبين هاد الخدامة اللي يدير عليها هكا؟ اش بغيتي عندها؟ ودا وحده اخرى. الو ايوب، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ ça va الحمد لله. شوف اسمعني، راه غادي يخرجوا يتعشاو في الليل برا، بغيتك تجي عندي في الليل، بغيت نتهلا فيك، نبرعك شويه، تجي تعيش في الأبهة شويه. لا لا، ما تيجيوش بكري هما، عند غادي عند شي صحابهم خارجه ديال كازا. المهم شوف، انا منين نخرج نصوني عليك، جي عندي. على بالي تتوحشني عمري، على بالي راها تخلص توفري، ما فرحت ما تهنات ما عاشت كي تمنات. زيد ايوب زيد، مرحبا بك. تعال دخلتي انت مبلق عينك، انت مالك؟ عايشه ليا في هاد الخير كامل. اش عايشه اخويا؟ انا راه عمو نساهم عايشه ليا في هاد الخير، انا عايشه. انا بعدا ملي دقيت وحليت عليا والله ما عرفتك بالله. علاش؟ كنقول اويك ما مولا الدار هادي احلام قالت لي ما كاين حتى واحد في الدار، ناس مسافرين، مولا الدار جاش. راه ماشي هاد السيهل هادشي، واش هاد الزين كامل؟ حيت مالك كتشوفني مبهدله مسكينه. وين كنشوفك بديك الجلابه ولا ديك آي. الكسوة ولا ديك، تبارك الله. هكا مسكينه هي اللي خيطتها عليا، قالت لي شوف. كاين شي مناسبة ولا. دابا عاد عرفت راسي علاش كنموش عليك الصراحه. دابا عاد عرفتي. ماشي زدت تاكدت، راه ما يمكنش. نتوما ما فيكمش الثقه. آه. سبحان اللي خلقك، والله الا سبحان اللي خلقك. انا ما عمري بنت لك زوينة حتى اليوم. لا اليوم زيد راك يا هادشي خويا. زوين، انا هادشي غير زوينه، كي ملي زدتي تاكسستي ليا بحال هكا راه ما يمكنش. ترى ما كاينش الفلوس وما كاينش. حتى الله يجيب خليها الرزق. على الله وصافي. حتى الله يجيب الرزق وحق الرب. تعطي ربي، تما قالت يعطي ربي الفوله على اللي ما عندها دراس. وانت راه راه عندك، عاطي. انت راه عندك الدراسة وعندك كلشي، انت تبارك الله الزين دابا. كامل وهاد الجمال. يخليك ليلي. دابا شوف رانا باش داير طويج. المهم كناخد راحتي، ما غيجيو. لا خذ راحتك، لا ما كيجي، ما يجيوش بكري، هما يجيو حتى الصباح. هكاك باش ماشي نوليو محصلين هنا ونبداو في البلباله وكذا، انا ماك عارف يعني. لا، وانا غادري ن risquer، واش. ن risquer براسي. واش منيت؟ عرفتي شنو؟ نوجد لك واحد الطواجين، غنتعشاو وعاد ديك الساعة نوجدو بريداتي ونجلسو نهضرو. يعني انا جلستي حدايا نبقى نشوف فيك، داك هو الرباح وراس المال. صافي دابا تبقى تحشمني. سيري الزين ديالي سيري. والله الا دويره هادي، والله عايشين ليا الحياة، تبارك الله، صلاة على النبي. اف انا سيدي ايوب تقول ما مهلياش فيك. با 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 با، زيد الزين ديالي زيد، با با با، تبارك الله. انت عرفتي شنو كنت باغا ندير لك شي حاجة احسن، ها هما مع خرج، ما بغيتش نتعطل نضيع الوقت في الطياب. لا، الله لا، قلت لا. نديبانيو باللي كان واللي وصافي. جات من يدك سمن وعسل، ويلي تبارك الله تبارك الله تبارك الله، بسم الله. قول لي كي جاك هذا الشيء؟ والو والو، شوف شنو انا، والله يجي عندي الزهر، والله يجي عندي الزهر كي ما راس تعرفش الحجر. فيها، انا اللي ما عندي زهر مسكين. الزين، طياب، ثلاثة، الأناقة، تبغي شي حاجة أخرى؟ شي انا وياك خصنا الفلوس. إن شاء الله الفلوس. هذا الشيء اللي خاصنا. كي عندي إحساس بأن الفلوس غتجي إن شاء الله ونعيشو أنا وياك تبرعات. كول كول كول. ناكل، علاش ما ناكلش؟ وحنا قلبي حن، انا مانيش مهني وانت بعيد عليا، ويلي ويلي ويلي. جلس خلي داكشي، شنو هذا؟ زعما قلت بقيت بوحدي شي داك الطاجين باش تعشيت به. الطاجين ديالي اش درتي؟ عادي الخضرة. على الخضرة، سلقتي الخضرة وحطيتها في الطاجين. الطاجين ضربتي بوحدك زعما؟ جوج كيسان مناضه. لا هذا راه كنت شربت فيه قبيلة اتاي، وهذاك اللي شربت فيه. انت ما كضحكي، لا انت علاش كتسطي فيه؟ كتصحبني يلاه كنعاود في الدراس. انت الله يهديك، جيني نيشان مقطع، كولي نيشان، انا ما عنديش مشكل. ما كاين والو سي صراحة، والله ما كاينه شي حاجة. علاش انت واحد خارج من الدرب من هنايا من الزنقة، هاد البلاصة ما كيجيش ليها واحد كماتو بحال هكاك، هو اللي شفت معاك نيت. انا مشات تعرفت بها هادشي غتخسر معاك، خاصك دير الكليب. لا عافاك ما تقول ليها شي حاجة. انا تنقول لك جمع راسك واحد الشيور ودير بها مع راسك، هذاك صاحب راسك ضحك لك الايام وعاطيك كلشي وفاهمه هي وياك، غديري انت اللي بغيتي، تدخلي اللي بغيتي وتخرجي اللي بغيتي. attention تنقول لك انا علمتك، المرة الجاية ما نهضرش معاك. الا هو على هادي عجين عجين، ما طيبيش لينا حتى حنا، شو البنه باينة من حراقو. طلع ريحتو شميت انا من اللي ما عرفتش، انا علمتك. صافي اسمح لي سي صالح ما بقاش نعاود، ما تقولهاش لاختي بهيجه عافاك، تصدق مجريه عليا وانا بحال باش لقيت هاد الخدمة. ملي كنتي خديمه وخبيز كتاكلي وعندك واحد ال salaire زوين ومهلين فيك ومهلين فيك السيدة، جمعي راسك، راسك كريم على الزوافريه ولا في دار الناس. تخربيق. زميلو هذا معايا والله ما فهمت، ما باغيش نبقى مع السيد وشي نقول لي على هذا ما فهمتش انايا. تبليت وتبلات كيما راحت ولات ردتها لكيا. احلام، احلام. نعم. ديما كنبقى نعيط انا 4 العيطات، جلسي جلسي 4 العيطات وبقى نعيط لكم. ما سمعتش. شوف هاد البيت هذا خمل ايه. ها راه بهيجه كتولي ما تدخليش لبيتي. انا اللي كاين دابا ما كاينش بهيجه. هو ما بغيتش المشاكل معاه وصافي، النهار الاول شاطت عليا هاد الشهر. شكون هو الراجل في الدار؟ انت سي صالح. ايوا غتخمل هاد البيت من الفوق حتى لتحت، الحوايج اللي ما مقادينش تقاديهم، الارض نصيبها نقية، كلشي نقلقي، وخلي هادشي يخرج يتشمش. المهم انت كلشي راك عارفه انت خدمتك. صافي واخا كون عادي. صافي؟ صافي واخا. لا ولا نعاود الهضرة. صافي سي صالح، ويلي واش حنا دراري صغار؟ صافي ها سير نتايا جيت تلقى البيت ناضي. الله يعاونك. كتقول لي ما توصليش ليا كاع النعاس، ما فهمتش انا. والله كتقول لي ما تدخليش للبيت. جوج من هادو يعيشوني قايدة. هاني هاني هاني. تبارك الله عليك انا. خويا يلاه راك عارف الدار وديك الحاجة راه دايرة معايا بحال هكا. قلت لي شي ضروري ضروري باغاك، شنو هو كاين؟ شوف نقول لك واحد الحاجة. ما انا ما فهمتش كيفاش طرا. المهم راك عارف السيدة اللي كنقول لك مانع عليا بيت الناس ندخل. زيد زيد. ما كايناش هي وراجلها قال لي دخلي جمعية ليا. وعرفتيها ايوب وحاطه واحد ال sac وعامرها فلوس وذهب. عاود عاودي شنو قلتي؟ sac عامر بالفلوس والذهب. فين حاطه؟ في بيت النعاس في البلاكار عندها. راه هادشي علاش ما كانتش كتخليني ندخل لبيت النعاس، ومن نهار اللي خدمت عندهم ما عمري شفت بيت النعاس كي داير. اول نهار هو اليوم. حنا نقول لك شي هضره وما تفهمينيش غلط. مالك؟ المستقبل ديالنا راه بين يديك دابا. ما فهمتش. اجي نخطط انا وياك ونديو داك ال sac ونزيد انا وياك الشيكونج ونشريو دويره ونديرو شي projet ونعيش انا وياك الحياة. دابا نخطط انا وياك، ودابا انت عارفه ان السيدة ما دايرة زعما لا كاميرا لا وانت ماشي شي هادي منين بيتها ما كتخلينيش ندخل ليه. راه بلاصة تكون دايرة الكاميرا في الدار وانا ما عارفاش. احنا فرصة ديال العمر كاملة جات بين يدينا بلا ما تضيعيها. انا اللي نغامر براسي، وقعت شي حاجة انا نمشي للحبس، ما كنعرفك وما كتعرفينيش. انت ايوب والله باش نكملوا حياتنا مجموعين وفي دار وحده نكملوها، انت في حبس الرجال وانا في حبس العيالات. بغيت نسولك شحال من عام وانت غتبقاي تسنيني باش نتزوج بك؟ شحال من عام وانا معاك باغي نجمع راسي، عمرني ما جمعت حتى 100,000 مقاده. ها جات الفرصة من بين يدينا باش نديروا لاباس. ويلا وحني بلا ما تعكسي لي الامور تبعيني وغادي نربح. والله ما انت ما عارفه كي دايرة. ان شاء الله. لا هي لا داك راجلها. الله يرحمك الوالدين. انا حاجة اللي غنوصيك عليها، ملي ما يكونش داك راجلها لا ما كانوش بجوج من الاحسن. ما كانش راجل وكانت بوحده ديري لها شي دوا ديال النعاس شي لعيبة. وراهي كتشرب دوا tension كطيح KO. وانتي ورا الوقت كلها مقاده قدامنا وانت كتعكسي في الامور. واخويا شوف دبر راسك. انا كنتحمل شي حاجة خويا ما توحلنيش انا. انا غنتحمل المسؤولية ديالي صافي. ناري خويا ندمت كاع اللي قلتها. انتي انا غنمشي نريح مع راسي ونخطط كيفاش ندير لهادشي. الله يرحم لك الوالد. انا دابا عا قلتي لي الظهر كنترعد. وهادشي غيكون الخير ان شاء الله. خليني نمشي راه تعطلت. يلا سير. يلا بسلامه. الله حمدتك يا ربي وشكرتك. مرحبا. وفين غاطس انت؟ فين؟ ما فهمت. قبيلة انا صيفطت لك message ما جاوبتيش. والمهم شوف هما راه مشاو، اجي عندي دابا. يلا سير يلا. الو واش انت قدام باب؟ وراه كنت كنعطيها الدوا السيدة. صافي انا خارجه عندك. يلا يلا يا ربي خرجتي على خير بخير. شحال نص نهار بواحد الباب. الله يفضحنا مازال ما درت. شوف سيدي يلاه عطيتها الدوا، يلاه بدا كيدير لي فيديو. الله يرحمك الوالدين بلا ما تبدي ترعدي عليا وتخففي. حنا جايين نضربو ضربتنا. خويا انت ماشي حنا. شوف انا هادشي ما كل كنت الله يرحمك. حنا سمعني الله يرضي عليك ما قادينش براسك. واش دخلتيني انا للدار؟ خرجي هاد الصوت انا اللي غنتكلف دابا. ولا مشيتي غتجرني معاك زعما غتخليني انا؟ لا الله يرحمك الوالدة. واش ما تضمني المستقبل ديالك معايا؟ شوف انا مزوج فيك هاد الحاجة. فين هو بنت الناس؟ هو سيدي غادي يخرج. ايوب ايوب كان مزوج فيك الضرب ولا شي حاجة نصدقو غادي الحبس. الله يرحمك الوالدين خليني ندير خدمتي. يا ربي شي تخبيط الخير يا ربي يا ربي. جعفر، اش كدير؟ ويلي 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 اش درتي يا مسخوط الوالدين؟ المهم. المهم هي ما سمعتها غوتات. ضربتها. المهم. ناري مشينا فيها. سمعي لي. تخاف. واش قتلتيها ولا شنو؟ مشيني مشيك الامانة يا علاش عمي. مشيني مشتك؟ انت غتخليني واحد نفسي. شوفي مشيني مشيك. نعم. ناري مشيت فيها، ناري غنكمل حياتي في الحبات. انا عارفه هاد المسخوط ما كانش خصني نتبعو. نمشي نطلع ليها نشوف واش طرا عليها. ما قدرتش نطلع عليها اش طاري ليها. ناري قفرت. مالك شنو؟ السي صلاح، انا والله ما درت شي حاجه، دخل الشفار وسمعت بعيجه كتغوت، ما قدرتش ندخل عندها. واش قتلها ولا ما عرفت شنو دار ليها، ما عرفت والو. انا والله ما دخلت تما. فين دخلت شي فين؟ تما دخل عندها. فين هي بعيجة؟ ما عرفتش شنو طاري ليها، سمعتها غوتت ما قدرتش ندخل، خفت. كيفاش داري انت بك بعطيك المصيبة. طحتو في الفخ كاملين، داكشي اللي باغي وصلت ليه. انت باقا حيه؟ انت باقا حيه؟ موتي موتي موتي. هذه هي الفرصة ديالي. انا كاع نعرف شي شوية الوكالة، دابا الوكالة officielle، انا هو اللي غندير كلشي حب وتفهم. موت سريع الموت، ارزازه، سقرامه، غلط كاع عليك. ما فهمتش علاش بقيتي كتعسي الدراري نخرجوا نهضروا هنايا، نهضروا في الدار، علاش نخرجوا للزنقه؟ الدار ماشي باقا في التحقيق، كيجيو يديروا البصمات، يديروا بزاف ديال الحوايج، راه باقا مرون عندي في الدار. ما عرفناش شنو غيوقع. دابا سي صالح، انا راه ما قلت لك شنو كاين، انا راه ما ليا حتى شي حاجة. مالك والو؟ ما ليا حتى شي حاجة. انا شنو درت انا؟ هذاك السيد راه هو اللي كنتي كتركبي مع الموطور وكدوري معاه وكذا، شنو ديك القوالب ديالك؟ راه ما قاد عليهم وما عارفهم، لا ما تبقاي ديري القوالب. ما تعلمتي شوية ديال التحرميت ما دوزيش عليا. ايه واخا هو اللي كنخرج معاه، ولكن راه هو اللي سرق ماشي انا. كيفاش غادي يدخل الدار؟ باش عرفتي كاينه تما؟ الحق يزعم علينا، حنا راه سنين وحنا حنا في ديك الدار ما عمر شي واحد زعم علينا. خصني نقول واحد جوج كلمات، وحده من جوج، يا غتزوجي بيا غنعيشوا الحياة، غنغمض عيني لا عين شافت لا قلب وجع، ولا غنمشي نفضح كلشي وغتمشي دوزي السنوات ديالك اللي كاينه دابا في حبيب بليس. اختاري. واختاري واش ماشي شو، اختاري دابا كلشي قدامك، هي الحبس يا انا. صافي سالات الهضرة. انا ما بغاش نمشي للحبس. وشنو؟ صافي نتزوج بك. شنو؟ ما تزوجش فيا مجمله بحال هكا هزني فيك الفوق. لا ماشي مجمله، ولكن شنو؟ شنو؟ صافي نتزوج بك. يحصل لك الشرف مالي زمان. شنو انا صاحبيني مبيضقوا. صافي دوينه. صافي سي صالح، انا قلت لك شنو كاين. وهادشي بقى بيناتنا. السلام عليكم. يلا نمشيو، يلا زيدي شحال كي دابا نمشيو نضربو واحد الدواره ومن بعد نمشيو نشوفو الدار شنو فيها. قلبي ميتين عشقها ما دار فيا صيدي بوتيت اللي بغيتها دارت عليا يا حي عليا انا بروحي مليت ينكوي قلبي ميتين كيا عشقها ما دار فيا صيدي قوتي اللي بغيتها دارت عليا حي عليا انا بروحي مليت جذبة تكوني غاية ماشي كيما كنتي معايا جذبة ما نخليكش مغبونة تكوني بيا ماشي محقورة جذبة تكوني لقيتي اللي بغيتيها وتهنيتي جذبة انا جذبة.